فيش يومين زمان أملت بدي أشلح الحجاب بس بهالرحلة وخلص يعني، وأنا أصلا لابسيته كنت يعني بديش أقول لكم عن قناعة. شو صار معي لما قررت بيوم من الأيام إني أخلع حجابي؟ سلام يا جماعة، كيفكم؟ إن شاء الله تكونوا بألف خير يا رب. أهلا وسهلا فيكم فيديو جديد على قناتي. واليوم القصة كتير مميزة، حابة كتير إنه عن جد توصل إفادتها لكتير ناس، خصوصا إنه كتير بنات طلبوا مني إنه زينب كيف ارتديت الحجاب وإنتي من عائلة مسيحية وما أثر عليكي هذا الإشي. لا، أنا رح أحكي لكم هلأ صراحة قصتي، وهي قصة كتير بسيطة بس أتوقع إنه فيها العبرة، إن شاء الله إنه تكون فيها العبرة. فقبل ما نبدأ هذا الفيديو ما تنسوا اللايك للفيديو والشير سبسكرايب، شاركوا هاي القصة مع أصدقائكم، كل حدا نفسكم إنه تفيدوه أو إنه نفسه إنه يتحجب بس بده حدا يشجعه. وما تنسوا طبعا ضيفوني على مواقع التواصل الاجتماعي، الروابط تحت بصندوق الوصف، انستغرام، فيسبوك، سناب شات، قناتي أنا وأختي، كل أشيائنا. وبسم الله يلا نبدأ بالفيديو. القصة ابتدأت بصراحة رح أحكي شغلة بتضحك يعني، أو إنه يمكن مش لازم أحكيها على مواقع التواصل الاجتماعي، ترددت كتير أحكيها أو ما أحكيها، بس رح أحكيها ومش رح أستحي صراحة، لأنه كلياتنا أو يعني 80% مرينا بنفس الإشي، فعادي يعني خذوا الأمور ببساطة. يوم من الأيام كنت بالصف التمهيدي اللي هو تقريبا الكي جي 2. إيش اللي صار معي بالضبط؟ كنت عم بلعب على المراجيح تمام بالفرصة، فأنا كان شعري كيرلي وأنا صغيرة، وبمسمى آخر كان اسمه أو كانوا يحكوا لي فلافل، كانوا يتخوتوا على شعري يقولوا لي إيه شوفوا شعرها فلافل وأبصر شو كان وقتها دارج الشعر الناعم هو الإشي الواو يعني. فالمهم شو اللي صار، إني كنت طالعة عم بلعب على السحسالة هاي المستحسل عليها وبدي أنزل، فمجموعة أطفال اتفقوا علي، ولاد طبعا، مسكوا من رمل صوالح، الرمل اللي على الأرض، مسكوا واستنوا إني أنزل. لما نزلت طبعا أنا ما بقدر يعني سحسالة ما بقدر إني أطلع وأنا نازلة مثلا، خلص نزلت عليها، مسكوا هالتراب رمل الصوالح ورشوه على وجهي عيوني وعلى شعري، فرموا هذا الرمل على عيوني وعلى شعري. ما بتتخيلوا كطفلة أنا شو ممكن أعمل بهاي الطريقة. كان في مغسلة جنب المراجيح بتذكرها لهلا، ما رحت حكيت لمعلمة ولا عملت إشي، كنت أخاف وأستحي وشخصية مشطوبة كانت وقتها. فأنا رحت على هالمغسلة بدل ما أكت شعري رحت غسلته في المي. فتخيلوا شو ممكن يصير مع هالحالة، الرمل رح يلزق بالشعر يعني. فأنا طفلة شو بفهمني، فكرت إنه المي بتساعد على النظافة في كل الحالات يعني، تحديدا بهاي الحالة ما أتوقع. للأسف الشديد إنه لزق الرمل بشعري وبجلدة راسي تحديدا. روحت على البيت، تحممت، وش إني أحكي لأهلي، لا تحممت، حاولت إني شامبو كذا، فيش مجال. فيش يومين زمان أملت، نعم لقد قملت. اسمعوا ما تتمسخروا، بالله ما تتمسخروا، ما الاقي التعليقات هلا كلها ايه املتي، كلكم املتوا، كلياتكم مريتوا بهيك مرحله. خليني احكي بصراحه وانا انسانه صريحه، صار عندي عقده وقتها يعني، انا بسبب هدول الاطفال انا هيك صار فيي، وصراحه اخذ معي وقت منيح لحتى يعني نضف شعري وقتها. مرت الايام، سنه سنتين، وصلت للصف الثاني. انتقلت بهاي الفترة لمدرستي اسمها ابن تيمية، تحية لمعلماتها وكادرها كل إشي فيها. أول يوم دوام بالمدرسة قلت لبابا أنا بدي أروح بحجاب، أنا بخاف يصير فيا زي ما صار فيا قبل، ما بدي، أنا بدي أتحجب خلص يعني. الموضوع ما بلش معي إنه أنا بفهم شو معنى الحجاب، لا صراحة لا أبدا. فأنا قلت له بدي حجاب. فهون شوفوا النهفة، بابا اشترى لي وقتها كان في إشي اسمه حجاب الأميرة، اللي بيجي قطعتين اللي هي القمطة وفوقها قطعة تانية تمام. فالنهفة يومها انه انا ما بعرف كيف بنلبس، ويومها ماما كانت نايمة وبابا صحي الصبح عشان يوديني على المدرسة. فانا وقتها كيف لبست الحجاب، وطبعا بابا ما بعرف كيف بلتبس يعني، كان جديد طالعة هذا حجاب الأميرة، كان جديد طالع يعني. فكيف لبست القمطة القطعة الكبيرة، اللي بيعرفوا الحجاب هذا القطعة الكبيرة وفوقها القطعة الصغيرة زي السنافر، زي الشرشبيل.
على فرض انه هاي القطعة الصغيرة كانت في الحجاب اللي بتلتبس تحت اللي هي القمطة، وطبعا بلتبس فوقها اللي زي هيك بيجي، تمام؟ فانا شو عملت؟ لبست اللي زي هيك، بس لبست هاي فوقها هيك زي الطاقية، تمام؟ زي هيك. رحت على المدرسة. المهم يا جماعة، وانا ولا على بالي، كان لونه ابيض وقتها، فطبعا انا ولا على بالي وماشي بكل ثقة انا محجبة وما حدا قدي. كل الاطفال بيطلعوا علي هيك، ايه ايش مالها هاي؟ من وين جايه؟ من المريخ؟ من اي كوكب جاي؟ مسكتني معلمة من المعلمات، الله يجزيها الخير يا رب، وانقذتني، كان لسه الطابور الصباحي وقتها. مسكتني وقالت لي تعالي حبيبتي تعالي. قلت لها نعم. بتقول لي اشلح الحجاب. قلت لها ما بدي اشلح، بخاف خلص، يعني عندي عقدة صار انه لا ما بدي وكذا، قلت بدي اظبط لك اياه. فراحت شلحتني اياه وظبطت لي اياه واموري تمام. طبعا انا شو كان احساسي وقتها؟ انه طلع الحجاب غلط لابسيته، وانا مسحت شخصيتي من اولها بمدرسة جديدة كمان. فيش يعني شو بدي احكي لكم. المهم تربيت بهالمدرسة ما يقارب 5 سنوات، يعني عشت فيها أجمل سنوات حياتي صراحة. حفظت فيها سورة البقرة وحفظت فيها كثير من أجزاء القرآن الكريم. كانت تربيتي جدا جميلة فيها إلى أن صرت بالصف السادس فيها. هلا هي ما فيها صف سابع المدرسة، تمام؟ فكانت آخر سنة إلي في هاي المدرسة بالصف السادس، فبدي أطلع على مدرسة تانية من دون ذكر أسماء، ما رح أذكر اسم المدرسة. برضو المدرسة اللي رحت عليها منيحة، بس كانت أول سنة، لأنها كانت أول سنة بتفتح، فكان تعرفوا كيف الوضع بيكون لسه مش يعني أمورها مش تمام كان. فكان للأسف فيها مجموعة من البنات يعني سيئات جدا، وكان وضع فيها سبهللة خلينا نحكي، ومش نفس أبدا مدرستي القديمة، يعني ما في الدين فيها كان بجوز تحت الصفر وقتها. أنا طبيعي إني أتأثر بالمجتمع اللي أنا عايشة فيه. طبعا أولها أنا كنت كتير منيحة، لكن تقريبا على الفصل الثاني بلشت أتأثر بالبنات كتير. طبعا أنا هون كنت محجبة الحمد لله، وبابا كان يعلمني دايما على لبس الطويل، يعني كان يحكي لي بابا إنه يعني أستر وهيك، إنه الواحد يلبس أطول دايما، بلايز طويلة، كذا أشياء طويلة. فيوم من الأيام المدرسة بتعمل رحلة، وكان في إلي صاحبة كتير بهالمدرسة صراحة، يعني عن جد كتير سيئة البنت، جدا سيئة. كانت سيئة من نواحي إنه كنت أنا صف سابع هي ثامن، كانت تحكي مع شباب تليفونات، كانت تحاول تجرني معها، كانت مش محجبة طبعا، أخلاقها كانت بصراحة سيئة جدا. فاللي صار إنه أنا بلشت أتأثر في هذا الوقت، لأني أنا كمان عم بمر بمرحلة مراهقة، فصرت أتأثر بهاي البنت. يوم من الأيام المدرسة عملوا رحلة، بهاي الرحلة أنا قلت بدي أفيع، كل فايع أنا بدي أفيع كمان، بدي أشلح الحجاب بس بهالرحلة وخلص. يعني وأنا أصلا لابسيته كنت يعني بديش أقول لكم عن قناعة، كنت لابسيته لأسباب، يعني إنه خايفة من إني أنا عادي من البنات، عشان أخبي شعر الكيرلي اللي بيحكوا عنه فلافل، كتير أمور صراحة خلتني إني ألبس الحجاب. بس هل كان على قناعة إنه أنا بفهم شو يعني حجاب؟ لا بصراحة لا لا لا. بهذا اليوم أنا استشورت شعري، كان شعري ما شاء الله طويل كتير يعني وحلو وما شاء الله، يعني كنت مع اني صغيرة لساتني صف سابع، بس ما شاء الله يعني شعري كل شيء ملامحي بارزة يعني كأنثى. هلا رح تحكوا لي انه عادي صف سابع تشلح الحجاب وكذا. شوفوا يمكن عادي للبنت اللي مش مكلفة، لكن انا بهذاك الوقت كنت مكلفة، وبصراحة يعني كان شكلي جذاب وطويلة، وبجوز أنصح من هلأ كنت يعني الله يرحم. المهم يا جماعة أنا رحت سشورت شعري، لبست تريننج سكني وزهري، ولبست هالبوت اللي بيجنن، ولبست هاللبس اللي بيجنن، ولبست طاقية لونها أبيض جلد، وشعري ونازل من تحت ربطيطة ونازل ما شاء الله. أول ما شافتني صاحبتي هاي طلعت بالباص، شافتني هاي البنت واو بيجنن وهيك أحلى وكذا، وبتعرفوا بلشت تتوسوس لي. والمشكلة مو هون بس، إنه مرافقة الباص أول ما شافتني شو هالحلو شو هالجمال، ما شفت بصراحة أنا ما شفت المدح وقت ما أنا كنت لابسة الحجاب. فأنا انبسطت، يعني كبنت انبسطت طبعا يعني. المهم رحنا على هالمدرسة، وصلنا كان في معلمة التربية الإسلامية عنا، انصدمت بس شافتني، لأنه أنا ما شاء الله يعني زي قدوة كانوا يعتبروني، وبصراحة أنا مش قدوة يعني، فإنه لساتني صغيرة إني أكون قدوة، بس إنه كان مثلا صوتي حلو بالقرآن الكريم، دائما أقرأ قرآن كريم، أخلاقي غير عن البنات. فهي انصدمت إنه أنا كيف عملتها وشلحت الحجاب. فقلت
طلعنا بهالرحلة ما حكت معي، بس طلعت علي نظرة، بديش اتذكر النظرة، طلعت علي نظرة يعني من فوق الى تحت، انه يعني انه ايش اللي بتعملي قاعدة. وانا صراحة استحيت من النظرة بس بلعتها وكملت. واحنا بالباص طالعين على الرحلة وصلنا للمكان، عبارة عن زي غابة شجر واشياء وهيك، علمكم بالرحال. اللي صار معي وقتها ما بنساه للآن. كنت ماشية مع البنات عند الشجر ولابسة طاقية بيضة. البنات كلهم بشعرهم يعني مش محجبين اللي معي، يعني بشعورهم قدي وأكبر مني. أنا الوحيدة اللي بتيجي بنت بتحكي لي في إشي على طاقيتك. بشلح الطاقية بلاقيها مرشومة، والله مرشومة زي هسهس صغير أسود، ما بعرف شو هو، إشياء صغيرة بتطير سودا مرشومة يعني هيك كامل. أنا شفت هالمنظر وتذكرت أيام التمهيدي، أيام الكي جي 2 شو صار فيه. ارتعبت، حسيتها بوقتها عن جد. اسمعوا، الموضوع مش بس خوف، مو موضوع خوف هون بهاي اللحظة تحديدا. حسيتها إشارة من الله إنه زينب شو بتعملي؟ ليش لحتي الحجاب؟ انتي لابسة الحجاب عشان مين بالضبط؟ عشان الناس ولا عشان ربك؟ والله هذا الشعور اللي اجاني شعور في قلبي خوف، انه انا شو عم بعمل قاعدة. وكان معي الحجاب بالشنطة وقتها. شوفوا انا ماخذ الحجاب معي ترى تحسبا لأي شيء، يعني حاسة اني عاملة غلط. والله اني طلعت الحجاب وشلت الطاقية ولبست الحجاب، قلت ما رح اعيدها مرة تانية. عدا عن ذلك قبل هاي الشغلة بصراحة وأنا طالعة بالرحلة كنا نازلين على السوبر ماركت نشتري أغراض وهيك هذا، وأنا لساتني مش لابسة الحجاب. شفت نظرات الشباب، يعني طلعت كيف إنه بتطلعوا علينا إحنا البنات يعني، وخصوصا أنا كتير اتضايقت واستحيت من حالي، وصابني هيك حرقة في قلبي إنه ليش هيك أنا سمحت إنه فلان وفلان يطلعوا علي بهاي الطريقة. مش حلو الشعور أبدا كان بصراحة. فصار معي هذا الموقف وشلحت الطاقية ولبست الحجاب. قلت خلص بيني وبين نفسي، مع اني طفلة يعني صغيرة، قلت ما رح اعيدها، عن جد ما رح اعيدها. فهل هاي كانت اشارة من الله انه زينب ارجعي، يعني عودي، شو اللي عم تعملي بالضبط؟ يعني أنا متأكدة إنها كانت تعليمة لإلي. بهاي اللحظة يا جماعة عرفت إن الحجاب زي ما أنا اتخذته في طفولتي حماية من الحشرات زي ما بنحكي، يعني تفكير طفلة، فهو حماية أيضا في الكبر من أعين الناس، حماية من كل عيون الناس، الشباب اللي بتطلع عليك بنظرة شهوة أو نظرة بشعة. خلينا نحكي أنا بالنهاية حجابي يمكن كتير ناس يعتبروه مو كامل. هلأ ما بعرف، أنا صراحة بدي أحكي من تجربتي ومنطلق نفسي، أنا ما بعرف شو رأي الناس في الموضوع، ولكن أنا مريت بعدة شغلات وكان حجابي بناء عليها، تحجبي بناء عليها، تمام؟ هلأ بعد هاي الفترة بصراحة أنا كنت ألبس دايما طويل يعني، وأحيانا كنت ألبس عباية بس مش ملتزمة فيها. كنت أروح على المدرسة بمريول عادي قصير يعني. فيوم من الأيام واحدة من المعلماتي إنه كانت تشوفني دايما بالمريول، كانت تحكي لي هيك مرة يوم من الأيام زتت لي إياها، صارت تحكي لي أنتي إمتى بدك تلبسي الجلباب خلينا نحكي أو الطويل يعني. يعني بعدين معك يعني حكت لي إياها بأسلوب شوي صراحة كان قاسي، يعني ترهيب خلينا نحكي مش ترغيب. ودخلت بابا بالموضوع انه انتي بنت يعني ابوكي كذا كذا كذا، ومثلا هيك عم تلبسي، انه مش حاسة انه مثلا هذا الاشي انه خلص آن الاوان انه تلبسي طويل. انا تأثرت وقتها واستحيت شوي، يعني انا من النوع اللي كتير بستحي يعني بهيك مواقف. روحت على البيت قلت لبابا انا بدي اتجلبب، فبابا انصدم انه يعني شو بتحكي هيك فجأة يعني. قلت له المهم اشتريته ولبسته ورحت على المدرسة وانبسطوا فيا والحمد لله رب العالمين. ولكن ليش انا بحكي لكم احيانا الترهيب مش صحيح في احد المواقف؟ مش صحيح، يعني ممكن الترغيب يكون اثره اكتر من الترهيب بأكتر الأحيان، يعني خصوصا مع بنت مثلي أنا. يعني أنا من النوع اللي احكي معي بالمنطق بالعقل بمشي معك، عن جد أنا هيك من النوع اللي إذا اقتنعت في الإشي خلص ما برجع عنه. بتذكر كمان مرة إنه يوم من الأيام هفت على بالي ولبست قصير شوي يعني أقصر من الجلباب يعني، وطلعت مع صاحبتي هاي السيئة نفسها
فيومها مسكت العباية ضبيتها برضه بالشنطة ولبست جينز وبلوزة ومع الحجاب، انه بدي اشوف كيف الشعور يعني، ما مش عارف، خلص هذا اللي صار معي. والله العظيم يا جماعة انه ندمت ليه؟ لانه احنا ماشيين بالسوق وانا ماشي بهذا الشكل وانا خايفة من جوا وصايبني شعور توتر وخوف، ونظرات الشباب هذا يزت له تعليق وهذا يزت له مزحة وهذا يزت له مش عارف ايش. اني تضايقت. انا لما اكون لابسة طويل ما بيصير معي هيك بصراحة. الفكرة اللي بحاول اوصلها انه يعني انا روحت على البيت برضه على بيت صاحبتي ورجعت لبست الطويل وانا ندمانة وقلبي بيرجف، حاسة بإشي خطأ، أنا عاملة إشي غلط، خصوصا مع النظرات اللي كانت حوالي، خصوصا مع تعليقات الشباب. رجعت لبسته والحمد لله رب العالمين، بعدها ما شلحته برضه بموقف، يعني بسبب هذا الموقف اللي بحاول أوصلكم إياه. أنا يمكن حجابي مو كامل وناس كتير أحسن مني، وأنا اترددت كتير قبل ما اعمل هذا الفيديو. ليه؟ لانه رح يقولوا لك انتي بتطلعي بتحكي عن الحجاب وانتي مش مخمره وانتي مش ابصر شو، انتي بتحطي ميك اب احيانا وانتي مش عارف ايش. يا جماعه انا حبيت اوصل تجربه انا مريت فيها، ما بتعرفوا يمكن هاي التجربه بسببها كتير بنات يتحجبوا، تكون يعني سبب للهداية. بالنهاية أنا حجابي مو كامل بعرف، وأنا إنسانة مو كاملة وعندي كتير نواقص. مو غلط الإنسان اللي عنده فكرة وعنده هدف وعنده تجربة شخصية ممكن يفيد فيها الناس يشاركها مع الآخرين. أنا كنت معاكم كتير صريحة لدرجة يعني حكيت شغلات مش سهل إنه أي بنت تحكيها على اليوتيوب بصراحة. العبرة من الموضوع يا جماعة تجربتي مع الحجاب، جربت أشلحه وجربت إني أضل لابسيته. بجد والله انتي لما تكوني لابسه الحجاب، ما بدي احكي من منطلق ديني كتير لانه انا يمكن ديني مش لهالدرجه اني اقعد احكي في الدين، لكن انا بدي احكي من تجربه شخصيه انه الحجاب جد انه ستر، جد انه هيبه، جد انه تقدير واحترام. مش معناه انه البنت اللي مو محجبه هيك مش هيك، لا حاشا لله، انا ما بحكي عن حدا، بس انا بحكي انه بيزيد البنت هيبه، بيزيدها تقدير واحترام، خصوصا عند فئات المجتمع زي الشباب اللي كتير صراحه بتعرضوا للبنات بالاسواق بالمولات في كل مكان. فانا عن تجربه شخصيه انه بصراحة الحجاب أكثر هيبة، بيعطيكي هيبة أكثر، احترام أكثر، تقدير أكثر، وبيقلل خلينا نحكي من نسبة تحرش هدول الأشخاص فيكي. فأنا ما بدي أحكي كتير بمنطلق مشيخة، لا أنا يعني في النهاية مو شيخة زي ما حكيت لكم، وعندي نواقص كتير والكمال لله. وحابة أضيف نقطة كتير مهمة يا جماعة، إنه بصراحة ما كنت أحبها من الأشخاص أو المعلمات أيام زمان لما كانوا يقولوا لك تحجبي الحجاب أجمل عليكي. موضوع مش موضوع أجمل أبدا، مو هيك، ما تردوا. يعني أنا في النهاية جميلة بدون حجاب وممكن أجمل بدون حجاب. الموضوع ما بتعلق بالجمال أبدا، الموضوع بتعلق بأنك تخبي هذا الجزء البارز فيكي في جسدك لحتى إنه ما يتعرض لك حدا. الموضوع بيعطيكي هيبة أكتر. أنت لما تحكي لها إنه أنت أجمل، الحجاب بجملك، إيش الفكرة؟ أنت هيك زي كأنك تحكي لها إنه أنت بتفتني أكتر بالحجاب، ومو هذا الهدف أصلا يعني من الحجاب. سوري يعني لكل معلمة أو كل حدا بيحكي بهاي الطريقة إنه يقنع الآخرين بالحجاب، الحجاب أجمل عليك، أنت بتصيري ملكة جمال بالحجاب. يا جماعة مو هيك الموضوع، جد الموضوع. أنا مش شيخة، بس الموضوع إنه عشان البنت ما تنأذى من أعين اللي حواليها بتعليقات اللي حواليها، ما يتعرضوا لها، ما يتحرشوا فيها. هذا هو الفكرة من الحجاب بمنظوري ومنطقي وتجربتي الخاصة. اللي حابة عن جد إنها تتحجب go ahead. إن شاء الله إنه يكون هذا الفيديو هداية لكتير بنات يا رب، ووعي، خلينا نحكي يوعي كتير بنات. فبس يا جماعة إن شاء الله يهدينا جميعا ونكون أحسن وأحسن دائما. في النهاية بحبكم كتير ومع السلامة.